السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بزاف ديال الناس في هذا الوقت ديال البرد تجيهم القحبه مجهده، خاصة بالنسبة للوليدات الصغار، يعني الزيادة حتى لديك عامين تتكون فيهم القحبه مساكن بزاف. ما يمكنش هذوك الوليدات في داك العمر نبداو نعطيهم الدوايات بزاف ولا les antibiotiques. انا غادي نقول لكم واحد الوصفة اللي كنت معتمدة لبناتي، ودابا كنت قاده لولد اختي سلمى، دابا تقريبا عنده شي 9 شهور. جات القحبه داك الشهر، عطاتو traitement ديال الدواء والطبيب، وعاوداتو هذا الشهر. قلت لها صبران قالت لك لي هاد الوصفة، donc جيت نشاركها معكم هنا. تديروا الماء، تديروا فيه الثومه بالقشور ديالها، تتخليوها حتى تتسلق مزيان، وغادي نوريكم كيفاش غادي ديروا ليها. Donc voilà، هي هنا عندنا الثومه. من بعد من تنسلقها في الماء، شديت القشرة ديالها غير تحيد واحد جي 3 المعالق ديال الزيت ديال العسل الحر الا كان عندكم العسل الحر، وجات شي 2 معالق ولا 3 ديال زيت الزيتون، يعني تكون جديدة احسن. الثومه قشرتها، درتها هنايا وزدت عليها العسل وزدت عليها زيت الزيتون، وغادي نخلطهم. غادي نديرهم في شي قرعه يوليو بحال ال sirop. Donc voilà، هي تتولي بحال ال sirop، تتولي بحال الشكل ديال ال sirop. احسن حاجة والله العظيم. انا بناتي لا عمرني ما عطيتهم l'antibiotique ولا ال sirop ديال القحبه منين تزادوا. هذه هي الخلطة اللي تندير، تديروها لي تدي لكم واحد. Donc voilà، ها هي كيف تتولي. انتم انا واحد الطريف ديال الثومه ما طحنش ليا خليتو، ولكن لو بغيتو تعطيو للوليد ولا البنيته ديالكم حاولوا تشدوا بحال ال sirop. تيتعطى للكبار والصغار كذلك، surtout الصغار. الصغار تعطيهم معلقه في الليل الا بينعسوا، تبقى لهم واحد 3 ايام حتى ل5 ايام، والكبار كذلك. كي تشوفوا الصدر ديالهم صافي مزيان وتحبسوها. الثومه راه antibiotique، العسل راه عرفناه تيقوي لنا المناعه.